السلام عليكم. هذا الكتاب اسمه تحفة الإعراب. يحتوي على 128 بيت شعر باللغة الأردية في مسألة الإعراب باللغة العربية. كتبه عالم كبير اسمه حميد الدين الفراهي. هذا العالم العظيم ولد في الهند في 1860 كذا، وتوفى 1930، يعني قبل استقلال الهند. حميد الدين الفراهي الآن معروف في العالم العربي بكتابه المشهور في قضية نظم القرآن. الكتاب هذا اللي أنا أتكلم عنه تحفة الإعراب يذكرني بكتاب ألفية ابن مالك اللي هو منظوم كذلك، وآج الرومية. أحب أن أقرأ بعض الأبيات باللغة الأردية في قضية الإعراب. هو يبدأ بمقدمة اللي يحمد فيها الجلالة، وبعدين يدخل في قضية الإعراب. بعد تسبیح خالق اکبر اور تسلیم فخر جن و بشر، پیشکش ہے یہ تحفة الإعراب تا کریں اس کو مبتدی أزبر. وبعدين في 3 أبيات شعرية يعرف ما هو الإعراب. گرچہ ابواب نحو اور بھی ہیں لیکن اعراب ہے مقدم تر، ہے یہ تغییر آخر اسماء اسم کا رتبہ جس سے آئے نظر، کثرت مرتبہ ہے خاص سے اسم فعل و حرف اس سے ہیں بری اکثر. شوف، واحد هندي ولد في قرية هندية وتعلم اللغة العربية إلى درجة يعني أنه يكتب في قضية نظم القرآن باللغة العربية. تصور، شيء عظيم جدا جدا، ونحن الآن كأننا ضيعنا اللغة العربية.